مجلس قوام أمرار حما أخل ستاف سراوي تجراي مأتوي سراوي تجراي نهزم تجراي كسرتو جنسايد أو ورار نزفت أمور لفنتاويان حيلتات بمستنكراوي جبننتو مكيتو حالتات انتت تيز والعو زرعون عناون كوينات جميروم كم زي ودو ترديهم بتكبار تماهيروم تجديدهم سممع بريتوريا كفر مزجبرة نايمته حايلي نحنا ما أخذ ستاف زغنا عبالات سراوي التجرايون عبتي استغايدنا يهلون ناتجادلو أو كلهم زكاينا يم عودة قتمات ناي سراويتنا عند حقوقنا حقوق صلاتنا الناس برنا كسابتا موداتا وعلي بريتوريا استفرمت اللعلت دمقات عوتات من مزقاب أكالتي ورقاوي تاريخ جيغنا سراوي التجراي كوينا مسين عينا دحر سممع بريتوريا ون انتهونا حزب تجراين سراويتون سممعنت بريتوريا بسقا تقبلهم سلام كسفن ناي حق العلنا خنقس إلون علامة مختنا أبشتو خبصح يجبر بزنبرة استحالة تعجزتها زود بوليتيكا وقالسي يمانس أجام خيت لقعنا ببيجزيو زقاتنا حدنا تزبنان سراويتنا نايم بتان شرحتات محلقات بس إنعتنا بدهنا استوهبنا هزباون من قستاون تلقو بقنعنا بتأمانتن نافذ أمنا زمسعنا أكال سراويت تجراي إينا إذا كم دين هاللوجن أبزق أربع جزية وحدات أبلات سراويت تجراي فتحاوي نايتق ما تقمي كبرلنا حتى بملعل عقباب الناس قولوا زي نور سلفي تفصيمي استجبر سلفي من قدتات عاطقة نايستفال على يكفلات حبرة سبنا من قصاص بزتا أقول استفصيمه سلزغونه قبل على حزبنا نزلوا خبير محبر أوس أجم زت حلالخ توسخي إيكونومياون مورالون هاسيا زبصحة تجباري برجت سراويتنا زر علوم حتتات أما محبراوي نابرو زلوا أجمات يفتح لنا زبط راح زي كونس وعلي بريتوريا بزي مفصامو أبزبنا زقات موزلو كل مرياويس أجمات يبقعوا تمزابلتنا نعم مربتهم يملسوا لا علاو جزءاتنا يكبر زول حسابات زلوه قنعن فتحاون حتى سلازغنون نايتهم سلفي زوصو بصوت حتى طرح زي كونه ناي سلفي زجبرون زي جبرون تغللا ناي سراويتنا ناي كلهنا حتى اتسحتت متحدا دردن بنا زتحسه نخبر حزبنا بزي متن اكوادا اسن حزبي بزغود اغباب مفصامو እዩ ክድገም ዘይብሉ ዘይሕጋው ተግባር ዝገብሩ በአንጻሩ ዝተፈጸመ ስዑት ተካይዳ ከመበገስ ተጠቂሞም ንሰራዊት ትግራይ ተበተን እንብበል ሕቶታት ኻን ምምላስ ናብ ዓመጽ ተሰጋገር ካብ ዘለኻሉ አሃዱ ጠፊኻ ወይም ጠሊምኻ ናብ ዓፋር ሕለፍ نابلو بالحمى ختنا نزخونا سراوي تجراي كبتنو ليتن قترن هاتوتو نزبلو صلاتن تلاقتن زي جبت تسفحيزم خبروا عم حمام كوقعو صرنا نزغبرو زمته مچو بايتاز فطرن توريو خوينو حاليفولو سلازخونا ابزواناو اجندا مالتون ابهلو بوليتيكاو كونتات سراويتنا استرايه توريون مبغستاتون ننوح زبل اوان مصنعت استغبرلهم فتحاو تتقامنت سراويت تግራይ ንምርግጋጽ በካቢኔ ግዚያው ምሕዳር ትግራይ ዝጸደቁ ደንብን ተግባራዊ ዝግበረሎም አሰራርሓታትን ንምርአይ ኣብ ዝተዳለወ መድረኽ ዘቲናለና ካብ ዘካየድናዮ ዓሚቕ ዘተተበጊስና ድማ ነቲ ንጠቕላላ ሰራዊትና ዘይውክልን ንሕገ ደንብና ዝጠሓሰን ነውሪ ዝተፈጸመሉ ተሪዮ ብዕምቆት ገምጊምና ንኽእረም ኣብ ሙሉ ምርዳእ ብምብጻሕ በዓል 6 ነጥብታት ናይ قوام مجلسي أو صينا لنا هذا اتي بجلجلة أهرتات أبستفلا لي بوتاتات زقرر زنبرة كبرن مثلاً تجارة لا يكبر زبل جرحه قنعنا يكون لهنان من لا سراويتنا نفتحه وحطهم غانو نلعل خلت عملت جميرو ندان تكواله لازم يسأ أو أنتوا ملسسينو ذس أنحن تجارة لا يتسفى قريتو كبتات نزجبر زنبرة حرجني كايدا مغانو إننا جلسنا أبز حزي وان زسنحه كايدا تعرمو زي تكبروا مصعاتات متاون تطوبيلو كابيني غزاو محدار تግራይ احلفوهم زلو سانتات نادغفنا بحصص اب تكبار كعلو نصوع خلته وسنات ابلات سراويتنا زغبر وسلفي حقدن بنا زتحاسه عطوق حيل خغبرو زي يغبان نحزبنا نال كبيد حدغا زقالعن حدغኛ تريو ስለዝኾነ
نحنا مرارح ماخل ستاف سراوي تجراي كم نكونون كم زي زبل قيح مسمر زحلفه منور تكبار بأنا يكون بخالقوت أكلات خير الجم بصنعات كم نقالس نهزبنا قالنا أتو ثلاثة نحنا ماخل ستاف سراوي تجراي كساب حزي علامات مخته حزبنا شتو وقع لعلاوي جزاتنا كخبرن حصار مكرو زبلع زلو تمازابلاي حزبنا نامربتو نقملسن كمون امنغاغا صلاتنا اتيو زصنس زلو حزبنا حاران موصا علم زغبر زلو سلاماو بوليتيكاو قالسي وصيتاوي يخونلونا اينا امنن ስለዝኾነ ክሳብ ሕጂ ዝባኸነ ግዜ ዘይግቡእ ምዃኑና ነጠፍና ካብ ሕጂ ንድሓር ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ተግባራዊ ብዘይ ምግባር ስቃይ ህዝብና ዘናውሕ ዝኾነ ይኹን ኣካል ከም ዘይንቅበልን ሕቶ ህዝብና ኣብ ምዕለቢኡ ንምብፃሕ ካብ ዝግበር መኸንበት ቃልሲ ንምዕዋት ዝወሃበና ልኡኽ ብተኣማንነት ንምፍፃም ድልዋት ምዃንናን ቃልና ኣቱ 4 ኣብ ድሕሪ ፍትሓዊ ሕቶ ሰራዊትና ተኸዊሎም ኣጀንዳ ተላእኽቲ ናይ ምፍፃም ልኡኽ ብምሓዝ ሓድነታዊ ርክብ ሰራዊትናን ወተሃደራዊ መራሕትናን ብምዝራክ ኣብ ሰራዊትና ናይ መራሕን ተመራሕን ስርዓት ንምጥፋእ ውሽጣዊ ሓድነትን ዝምድናን መላእ ሰራዊትና ንምድኻም ብሓፈሻ ሕግን ስርዓትን ኣፍሪስኻ ስቃይ ህዝብና ንምንዋሕ ዓሊሞም ይንቀሳቐሱ ንዘለዉ ኣካላት ብጥብቂ እናኾነና ብዝምልከቶም ኣካላት ናብ ሕጊ ቀሪቦም ተሓተቲ ክኾኑ ንፅውዕ ካብዚ ብተወሳኺ ንእኩይ ትልምን ሽርሕን ጸላእትን ተላእኽትን ብዝለዓለ ትዕግስትን ጥበብን ንዘፈሸሉን ንዝኣለዩን መራሕትናን ኣባላት ሰራዊትናን ከምኡውን ነቲ ኩነታት ምእላይ ዕዙዝ ብፅሒት ዝተፃወተ መላእ ህዝብናን መራሕቲ ሃይማኖታትን ነድንቕ 5 ንሕና ኣመራርሓ ማእኸል ስታፍ ሰራዊት ትግራይ ከም ምዃንና መጠን ናይ ሰራዊትና ፖለቲካዊ ወተሃደራውን ሎጂስቲካውን ድልውነት ንምጥንኻር ኣብ ዝፍፀሙ ተግባራት ካባና ዝድለ ኩሉ ከም እንገብር ቃልና ኣቱ 6 ናይቲ ዘጋጠመ ስሕተት ተርእዮ ሰዓብን ናብ ዝለዓለ ደረጃ ከይሰጋገር ንምግባር ኣወንታዊ ተራ ዝተፃወትኩም ስሩዑን ሚድያታት ዘለና ናእዳን እናገለፅና ካብዚ ብተፃራሪ ነቲ ዝተፈፀመ ጥፍኣት ካብ ሚዛኑ ንላዕሊ እናጉላኹምን ነዳዲ እናርከፍከፍኩምን ጉድኣቱን ኣልታዊ ሰዓብኑን ንምውሳኽ ክትሰርሑ ፀናሕኩምን ዘለኹምን ድማ ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ናብ ዘቅድም ቅኑዕ ኣንፈት ክትምለሱ ፃውዒት ነቕርብ እዚ እንተዘይኮይኑ ግን ምስ ዝምልከቶም ኣካላት ኮይና ንትካልናን ብልሕጫፍ መኸተና ንዝኾነ ሰራዊትና ንምክልኻል ሕጋዊ ተሓታትነት ንምስፋን ከም እንሰርሕ ነፍልጥ نمسرح سلام قدميت نسرع سقاي حزبنا كنا واحد አይንፈቅድን ዘላዓለማዊ ክብርን ሞገስን ንስዋዕትና ኣመራርሓ ማእኸል ስታፍ ሰራዊት ትግራይ 13 ጥቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት መቐለ